ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ تعالوا بقى نعمل شوية فراخ كنتاكي، بس بقول لكم ايه، ملهمش حل. انا هعمله بالبني، ولو حابين تعملوه بالفراخ هقول لكم برضو تعملوها ازاي بالفراخ. عايزه اقول لكم ان الاكله ديت والله العظيم تاني، لو عندك عزومة، لو العيال عندك ما بتاكلش الأكلة دي هتأكلهم وهيحبوها جدا جدا جدا. وليه بقى بقولك لو عندك عزومة؟ ان هي بصراحة بتزيد بطريقة رهيبة. هقولك ازاي. بصي خلينا بس في المقادير عشان بس ما توهش منكم. انا حطيت دلوقتي بتاع نص كيلو دقيق، وحطيت عليهم 3 معالق نشا كبار، وحطيت عليهم معلقه فلفل اسود ومعلقه بصل بودر ومعلقه توم بودر وملح وملح وايه تاني، بس كده اهوت. وبعد كده قلبتهم في بعض، دي الحاجات اللي هي البودر كلها. وبعد كده خدت منهم معلقتين او حطيت معلقه كبيره كركم، معلقه كبيره كركم. وبعد كده قلبتهم في بعض. بعد كده خدت منهم معلقتين حطيتهم في العلبه اللي انتوا شايفينها ديت. وبعد كده اهوت نزلت عليهم بنص كوبايه خل. نص كوبايه خل ده هو اللي هيسوي لي الخلطه اللي انا بعملها ديت، وهيخليها طعمها مزز وتحفه. وحطيت معلقه سكر. انا مش عايزه انسى المقادير، انا ممكن اكتب لكم المقادير في التعليقات علشان بس ايه مرجعش ان انا انسى. ودوت نص كيلو بانيه قطعته قطع كلها مربع صغير، مش صغير قوي اللي هي عقله الصباع، اللي هو على قد صباعين من صوابعك. ماشي. ليه بقى انا قطعتهم صغير؟ علشان انا لما هعمل الخلطه ديت وهحط علبه ميه من الحنفيه او ميه من التلاجة اللي انت حابه، بس انا حاطه ميه من الحنفيه عادي. هاخد من الخليط دوت على الدقيق اللي انا كنت عاملاه، حاطه فيه دقيق، نشا، كركم، ملح، سكر، فلفل اسود، بصل بودر، توم بودر. كنت حطهم على بعض. هاخد من الخليط دوت هحط على الدقيق اللي هو الخليط البودر التاني، وهحط في المية 3 4 مرات. يعني هطلع من العلبة بتاعت الخليط دي مرة واحدة على الدقيق دوت على المية 3 4 مرات، من هنا لهنا من هنا لهنا. وبعد كده هو هرجع ان انا اجيب بقى احط زيت. هحط زيت اكتر من الزيت بتاع تحمير البطاطس، يعني هحط مثلا نص ازازه زيت في حله صغيره كده محكمه علشان ما يطرطش ويبهدل لي البوتاجاز، وفي نفس الوقت علشان لو حطيت في حاجه واسعه فهضطر احط زيت اكتر. انا عايزه الزيت يبقى عالي مغطي لي حته البانيه. ماشي. وبعد كده عايزه اقول لكم الحته الصغيره دي بسبب الخليط اللي انا عاملاه هيحمل معايا جدا. الحته دي هتبقى يعني قد حتتين. شفتوا حته الكنتاكي عامله ازاي؟ عايزه اقول لكم ان هي كمان في الفراخ تحفه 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 تحفه. والله العظيم بتوفر جدا. هتقولي طب ما عملتهاش بالفراخ ليه؟ عايزه اقول لكم ان انا كنت جايبه كايزر وطبعا لو هم جبت لهم كايزر فهيعملوا ازاي الفراخ بالعظم كده اهوت وياكلوها. الفراخ دي بقى تعمليها جنب مكرونه، تعمليها جنب رز بسمتي. انتوا فاهمين قصدي؟ لكن انت عايزه تعملي، مش عايزه مكرونه ولا رز بسمتي ولا الكلام ده، هتعمليها بالبانيه زي ما انا عاملاها. طلعت لي، عايزه اقول لكم نص كيلو بانيه دوت اطلع لي 25 حته. طبعا انا مش هعملهم كلهم، انا هعمل على قد الكيزر اللي عندي، على قد استعمال واستخدام العيال اللي هم هياكلوه دلوقتي. وديت سلطه الكروسو، عايزه اقول لكم تحفه برضو. هنزل لكم الطريقه بتاعتها. بصوا المنظر، عايزه اقول لكم بيخربش وتحفه وجميل، وجربيه ومش هتخسري. انا دلوقتي لا عايزه اعمله بالفرخه ومش عايزه اعمله بالبانيه. هاتي فرخه اقل من كيلو ونص ابيض، وقطعيها 17 قطعه. 17 قطعة. ازاي؟ هعمل لكم فيديو تاني وهوريك ازاي تقطعي الفرخة 17 قطعة. ما تنسيش اللايك يا قلبي.